سلام للزامي كي دايرين لاباس عليكم كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير نتوما كتشوفوا هذا الفيديو مرحبا بكم في فيديو جديد فلوق جديد ويب نهار جديد نهار زوين اليوم قررت انا وصاحبتي حليبه نخرجوا اليوم كانت الشميشه زوينه بزاف صراحه باقا الشميشه دابا الجو زوين بزاف الجو غير ديال شي بحيره فعلا فاركه هذه صاحبتي حليبه المهم حنا دابا جينا لعين الذئاب صراحة الناس البحرين الناس الفجين ولكن حنا ما بغيناش نتبحروا نلعبوا نمشيو نغوتوا ونمشيو انا بعداك باقا كنتغطى بالمنطق المهم اليوم حنايا ما جايينش باش نتبحروا صراحة ما معاونينش واخا هو الجو ديال التبحير واش حنا باقا نتبحروا شي جوج متر اللي طاح شي متر عاد باقا ديال البحر حليمة حنا دابا يلا وصلنا لسيدي بان ديال المهم حنا دابا يلا وصلنا لسيدي بان يلا دخلنا دابا صراحة الشمس بزاف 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 صراحة اليوم سيدي بان خاوش جينا اليوم الجمعة إيوا معرفنا شناهي أول لعبة غادي نبداو نلعبوها أنا فرحانة انا نبداو بهاد اللعبة ديال الدراري الصغار هي اول لعبة غادي نلعب فيها واو صراحة انا خايفة بزاف حليمة باقا كاع ما طلعت الا فما ابيض ضروري طالعي معايا ناري ابقى مع تخيلي دابا تبقى واحنا بهم تماك حليمة انا غادي نخلعك قبل ما تطلع امي ولكن عرفتي انا دايما طلعت في هذيك النهار عرفتي انا اصلا عندي لافوبي من الاماكن المرتفعه ولكن خصني ضروري نطلع باش نحيد مني هذا الخوف عرفتي ديك النهار اللي طلعت ليها كتشوفي كازا كامله كازا كامله كتبان ولكن واحد المنظر زوين الفوق كيبقاو جالسين شويه اللي بغى يتصور اللي بغى يدير شي حاجه وابخي كيهبط تخيل دابا تزلق بهم ناري حنا دابا طالعين منظر زوين بزاف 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 واو ناري انا ما بغيتش نشوف الارض حيت شويه الخلعه Thank you.
عيطنا دابا مع ديك اللعبه صراحه والله يسا صعيبه والله مش داتني شي خلعه والله. انت راه ما عندكش القلب اصلا. انا والله ما بقيتش قدرت نهضر انا ملي كنتخلع اما كنسقل ولا كنعطي الضحك. حليمه حليمه فمها ولا بيضاء تهبطي عاد بديتي كتقولي حكا ما شداتكش الخلعه ما تشوفيش لتحت. انا ما شفتيش عرفتي صافي كتولي تحس براسك بحال متقل على داك الكرسي بحال غادي يطيح بك. صعيبه بزاف بزاف والله ولكن زوينه صراحه المنظر واعر الفوق. شوف كازا كامله من الفوق. كازا كامله كتبان لك من الفوق منظر زوين بزاف بزاف والله يعطيك عقل. شو اللعبة؟ المهم حنا دابا طلعنا في لعبة ديال الباطو. جاتني الضحكة كتجيني الضحكة أنا في هاد المواقف. فوالا حليمة مصدومة واحد ريلاكس. حليمة شعرها وقف. يا قلتي ما كتخافيش يعني بزاف دراها. لا رجوع كتحسي بمصارنك كيلعبوا. حليمة غادي تلعب في هذه اللعبة صراحة أنا ما نقدرش نطلع في راسي عليه بزاف. أنا ديجا كتشدني الخلعة على والو. حليمة حليمة اليوم اليوم يبينوك في الاخبار جيتي فيها. ناري كحلتيها الوداع. باي باي. مسامحة صعيب الحال صراحة. أنا ديجا لعبت فيها واحد المرة وما قدرتش. صعيبة بزاف. هاهي غايضة. أنا مسخوطة مكتخافش. بكرة في الموت جا الخلع. شنو الاحساس ديالك؟ انت اللي بغيتها ها؟ لا لا خرجي من جهه اخرى. خرجي من جهه انا ما سالاش.
اسمها كشموش بالخلع خلع الخلع هاي اسماء مسطيه غتمشي دابا جايه زالقه صافي حبستي ساليتي الوزن صاحبتي الوزن هبط مكركبة ما عرف الشبط بحال هذوك المعاقين حنا دابا خرجنا من سيدي باد وجينا حتى البحر الجو زوين بزاف النهار ديالنا سالا ولعبنا بزاف ديال اللعاب لعبنا بكاع اللي جات تقريبا ديال الدراري الصغار ديال الكبار ديال كلشي شحال ما خرجات منها اليوم كنت خرج كاع داكشي غوت شبات غويت طلع باش تغوت مهم إذا كان الفيديو ديالنا عجبكم ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وديروا لايك وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد وكنتمنى الفيديو يعجبكم واي حاجه بغيتوني نديرها قولوا عليا في الكومونتير وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله وفي راسكم باي باي